الصديق، جينا عندك عاوتاني اليوم. انا شريت ماكينة وجبتها للدار. دابا بغيت عافاك ن installer ها لراسي، ما بغيت نعيط لا المعلم ولا ما بغيت نعيط لل technicien. كيفاش تقدر تفيدني الله يرحم بها الوالدين؟ السلام عليكم. بالنسبة للماكينه، على حسب l'installation، يعني لا تجيني la machine للدار وبغيت ندير installer ها بلا ما نعيط لحتى شي واحد، اول حاجة تتجي عندي la machine هي هذه. اول حاجة بالنسبة للسي صديق، قلتي لنا ضروري خصنا ن vérifier l'équilibrage ديال ال machine، هي اول حاجه. يعني mise à niveau ديال الماكينه. الا لاحظتي تندير لها بحال هكا، هي تتحرك، ياك؟ تنجي لهنايا تنتكي الماكينة واحد شوية بحال هكا. كاين عندنا جوج ديال الرجلين، هاد الرجيلات هادو راه تيدورو، تندورهم انا هي بيدي، تندورهم هي بيدي، هادي وهادي، وتنحط الماكينة تندور على حساب سميتو حتى تتبان لي هاد الرجيله واقفة مزيان، وصلت للارض، وهذه حتى هي وصلت للارض. donc هي الماكينة تتكون مكاليبريه مزيان. عاود السي صديق هاد الحركة عافاك، شوف l'équilibrage تاع la machine باش الناس يشوفوا معنا. ها انت. كاينه، الله يعطيك الصحه. صراحة الفرق واضح ما بين الحركة في الاول ودابا. l'étape الثانية سي صديق؟ l'étape الثانية. ديال la machine، كندوزو l'étape الثانية. الثانية اللي هي عندنا هذا ديال l'entrée ديال الماء، هو هذا. كاين فيه هاد ال partie هادي اللي مكوديه. الا لاحظتي هادي مكوديه، تتكون في هاد البلاصه، تتكون في الماكينه، حيت كاين اللي تيقلبهم، تيدير هذا اللي ما مكوديش تيديرو في الماكينه. يعني هو هادي وغيتكراز عليه. لا، هذا اللي مكودي هو اللي تندير هنايا في الماكينه، تندورو بحال هكا، تندير على حساب فين ما عندنا الاتجاه ديال الروبيني تنديه. دابا عندي الروبيني لهذاك الجهة اولا عندي هنا، تنديرو نيشان، انا تنزير مزيان وتنجيب هذا الراس، هذا هو اللي تيكون نيشان، هو اللي تيركب لينا في الروبيني. تماما السي الصديق. دابا بهذه الطريقة هذه كنكونوا branch ينا الماء la machine. مع la machine. تنجيو l'étape الثالثة اللي هو ال tuyau تاع ال vidange، اللي هو ال sortie ديال الماكينه. هذا راه تيكون عندنا هاد ال tuyau الاخوان، كيف ما كتشوفوا الاخوات، كيكون ضروري l'exit نتاع الماء. هاد شي حاجات بساط، ولكن كنحاولوا نبسطوا يعني الشروحات لبعض الناس اللي يعني اول مرة ما كيشوفوش هاد الشيء هذا، ولا الناس اللي كتبغي تخدم هاد المسائل هذه براسها، تعطل عليها ال technicien ما جاش. صافي، يعني كتاخذ هاد ال tuyau هذا وتتبرونجي. وكتبرونشيه في l'exit ديال الماء اللي كيكون موجودو لك déjà ال plombier عندك في الدار. صافي. وتيجي صافي، كتبقى étape وحدة. الاخرانية هي هو الضوء. اللي هي راه الضوء. راه تيكون ال prise ديال الضوء بطبيعة الحال، ولا شي rallonge ولا شي حاجه، تنركب هذاك تما. la machine صافي. ديالنا. تنجي تنشعل la machine. ودابا la machine كتكون جاهزة للاستعمال. الثاني، الناس اللي جايين من المدينة، سيدي يوسف، باب دكالة، في الطريق الكبيرة كتلقى la gare على يديك اليمين، كتمشي طوالة وحدة، كاين اوتيل رياض موغادور على يديك اليسار، كتخلي اسواق سالم على يديك اليسار، كتلقى stop قدامك، كدور على يديك اليسار، كتلقى la maison هوندا قدامك، كتزيد واحد 100 متر، كدور على يديك اليمين. voilà ها المحل ديالنا فين كيتواجد. مرحبا بكم.